جديد سامسونج في 2021. السلام عليكم، أنا حمد، واليوم بستعرض معكم جديد سامسونج واللي أطلقت فيه سامسونج جديدها في الأسواق العالمية. أعلنت سامسونج عن 4 أجهزة رئيسية بيتم إطلاقها في الأسواق المحلية والعالمية: سامسونج ووتش، سامسونج بودز 2، جالكسي زي فليب وزي فولد. بتكلم عن هالأجهزة وأبرز المميزات لكل جهاز تم إطلاقه. في البداية الساعة، وهالمرة الساعة تجي بنوعين: الأول جالكسي ووتش 4 والثاني الجالكسي ووتش 4 كلاسيك، وكل نوع يجي بمقاسين مختلفين. الفرق الوحيد تقريبا بين النوعين هو الإطار الجانبي. في الكلاسيك لها إطار كلاسيكي تقدر تتعامل معه بالطريقة الكلاسيكية أو اللي يسمونها الفرار، واللي أصلا متواجدة في ساعات سامسونج القديمة. أما الساعة الثانية في التحكم فيها عن طريق اللمس بالكامل. واجهة المستخدم جديدة وفيها تطور عن الساعات السابقة، والأهم هو أن الساعة لأول مرة بتجي بنظام الأندرويد وير، وهالشيء بيخلي تكامل بين تطبيقات جوجل وساعة سامسونج. من أبرز الإضافات الخدمات الصحية في الساعة، ومن أبرزها دعمها للبي ام اي. هالشيء مخصص لقياس الكتلة العضلية، نسبة الدهون، ونسبة الماء في الجسم وغيرها من تفاصيل جسمك، كأول ساعة ذكية تجي بهالميزة، بالإضافة للخدمات السابقة مثل تتبع الأنشطة الرياضية وغيرها من الخدمات. في ميزة غريبة وعجيبة في الساعة، واللي هي مسألة مقياس الشخير. اللي ينوم واجد ويشاخر وينكر، في الأول مرة هالساعة تقيس الشخير في النوم وبالدقائق، وهالشيء له جانب توعوي في حال كان لك شخير فوق المعدل الطبيعي، فالأفضل أنك تراجع الطبيب المختص. ومن ناحية التمارين، في الساعة بتعطيك إمكانية ربطها بأي تلفزيون ذكي من سامسونج، وبيعطيك أدائك ومتابعة التطور بشكل مستمر وتفاعلي على نفس التلفزيون. كذلك أعلنت سامسونج عن الجلاكسي بادز 2، وهالمرة السماعة بأربع ألوان، لكن من الخارج كل العلب تجي باللون الأبيض، الاختلاف فقط في اللون الداخلي ولون السماعة. السماعات تطورت في مسألة العزل، وصارت نسبة العزل تصل إلى 98% وعلى 3 مستويات تقدر تتنقل فيما بينها. ومن ناحية البطارية، فيه تعطيك مع تفعيل وضع العزل إلى 5 ساعات متواصلة، بالإضافة للعلبة اللي بتعطيك شحن سريع ووقت إضافي أكثر. وأخيرا السماعة تدعم البلوتوث 5.2. أما الجالكسي زي فولد 3 فهو خليط ما بين الجالكسي نوت والإس والألترا في جهاز واحد. هالمرة الجهاز بيكون مقاوم للماء، يدعم القلم، أنحف من السابق، تردد الشاشة يصل إلى 120 هرتز، الكاميرا الأمامية مخفية. أما القلم في الجهاز فهو يجي بنوعين من الأقلام: الاس بن فولد اديشن، وهالقلم مخصص للفولد لكن بيعطيك خصائص محددة مثل التنقل، إظهار القوائم، وغيرها من الخدمات المحدودة اللي كانت موجودة من الجالكسي نوت 9 وانت راجع على وراء. اما القلم الثاني فهو الاس بن برو، وهو يشتغل عن طريق البلوتوث ويدعم الشحن عن طريق اليو اس بي تايب سي، وفي اضاءة ال اي دي للاقتران ومعرفة مستوى الشحن وكذلك التنقل. كذا خلصنا؟ لا، القلم هذا في خيارين: اما التشغيل لجميع اجهزة سامسونج القديمة والتحكم فيها، او خيار مخصص لاستخدامه على الفولد. مع العلم اني كذا اخترت خيار القلم العادي اللي راح يشتغل على جميع اجهزة سامسونج، ما راح يشتغل على الفولد. أضافت سامسونج خيار جديد باسم أوتو فريم، وهالشيء بيفيدك في قياس وأخذ لقطة بدون ما تتدخل على حسب عدد الأشخاص وقربهم. الذكاء الاصطناعي راح يحدد أفضل فوكس وراح ياخذ الزوم أو يرجع. البصمة مدمجة مع زر التشغيل سواء في الزي فولد أو الزي فليب. من ناحية الزي فليب فهو قريب جدا من الفولد، والفرق في الشكل، ومن ضمن مميزات الفليب الشاشة الصغيرة الخارجية. حاليا تقدر من خلالها تلتقط الصور كذلك الفيديوهات والاطلاع على آخر التنبيهات. من ضمن الإضافات الجميلة في الفليب هي الكفرات اللي بتعطيك تجربة مختلفة للكفرات والإكسسوارات الخاصة فيها، وهذه صراحة من الأشياء الرائقة. كانت هذه تقريبا أبرز الأمور اللي تتعلق في كل جهاز من الأجهزة الجديدة اللي أطلقتها سامسونج. لايك، سبسكرايب، شير، ونشوفكم إن شاء الله على خير.